فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours معكم جديد، هو جديد اللي كان من قبل وراه عاود ولا بالجديد. اثاث ثقة كما عودتكم توريكم les chambres toujours في المستوى، les chambres اللي نتوما toujours demandيتوهم عندنا في قناة اثاث ثقة عبر الهاتف ولا عبر الفيسبوك ولا عبر الانستغرام. هذا الخطرة جيناكم la chambre الاميره، ال chambre الاميرة هذه اللي كان كما يقولوا العائلة الكبيرة تاعنا، متابعين الكرام تاعنا toujours استحسنوا العمل تاعها. من صنع محلات اثاث ثقة، حاب يقول هذه مخدومة عندنا هنا في القليعه من صنع تاعنا. اثاث ثقة toujours تشكر الزبائن تاعها، تشكر العائلة الكبيرة، تشكر toujours المنتقدين تاعها اللي toujours يحوسوا علينا، demandيو من عندنا، يشكرونا، surtout يشكرونا بكم انتوما اللي toujours حنا نديروا le possible تاع ال possible باش نكونوا في المستوى. نولي la chambre تاعنا هذه الاميرة، ال chambre هذه اللي مصنوعة من النوع الخشب الاحمر، حاب يقول le bois rouge. ال chambre هذه اللي درنا لها trois portes coulissantes، ال métrage تاعها فيها 2 متر 50. حاب يقول انت كي تشوف ال métrage تاعها 2 متر 50 هنايا من الفوق وهنايا 2 متر 40، كي تبدا منا لهنا فيها 2 متر 40. ال chambre هذه اللي فضلناها درنا لكم les spots blancs، حاب يقول يشعلوا ابيض. les spots تاعها فيها 3 spots الفوقه، فيها les 3 portes تاعها كاع miroirées، حاب يقول فيها côté حطب و côté miroir بلا ciseaux ما شاء الله. كما عودناكم la chambre هذه تاع اثاث ثقة toujours ديركم les tiroirs من تحتها، les tiroirs secrets تحط فيهم الصوالح تاوعك، فيها les deux tiroirs. و bien sûr spot هذه اللي تشعل toujours باللون الابيض. la chambre هذه اللي côté gauche تاعها فيها 4 دفات والدفه الخامسة. نولي ال milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي مخدومة حاجة ما شاء الله، الله يبارك la finition. شوف toujours الباب تاعها، نبدا toujours من الباب تاعها بال design، وعندك dressing وين تعلق المراة القش تاعها مع دفة. نولي côté droite، côté droite فيها 4 دفات، bien sûr فيها الدفة الخامسة. la chambre هذه اللي فضلناها درناها moderne، حاب يقول فيها blanc بال doré، design تاعها كامل blanc بال doré. كيما راح تشوف le grand dossier تاعها blanc بال doré، كيما راح تشوف le lit تاعها بال blanc بال doré، راح تزيد تشوف ثاني les tables de nuit la coiffeuse blanc بال doré. الشوره تاعها اللي خدمناها لكم كيما يقول لك متاقلمه مع la chambre، فيها le beige بال doré. هذه هي اللي كانوا يسموها ناس بكري الفانوسي، الناموسيه ولا القبة القديمة. la chambre هذه اللي درنا لكم design ما شاء الله، الله يبارك، la finition وال décor. نولي le lit تاعها، le lit تاعها هاوليك، le lit تاعها toujours هاوليك le lit تاعها فيه capitonnage في ال antitache في الباولو. design تاعها التاج تاعها درناه blanc بال doré. le lit تاعها اللي فيه 160 على 190، 190 في الطول، 160 في العرض. l'avant تاعها درناه capitonné، l'avant تاعها جاي كامل هنا en bois، كامل en bois هنايا، la finition كامل bois blanc بال doré، même design مع la chambre. نولي les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها اللي هما مخدومين toujours même style. نبدا لكم بال LED، فيها toujours هنايا design blanc بال doré، هاي la finition. درنا لكم miroir هنايا ب l'incision bien sûr، ودرناه في ال bronze، la couleur bronze هو والقاعدة الزجاجيه تاعها. les côtés تاعها les deux côtés droite و gauche هنايا toujours ثاني le même style مع la chambre، حاب يقول le design le même style مع la chambre. تشعل بال LED، قلنا لكم ال LED الابيض اللي هنايا، ال LED الابيض، وفيها رايه glissante، حاب يقول سهلة. La chambre هذه اللي في متناول الجميع، كان اللي يشوف ال chambre هذه يقول لك هذه السومه تاعها غالية، السومه تاعها راح تشوفوها كما يقولوا في اخر المشهد، السومه ما شاء الله. نولي la coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها اللي تشعل toujours بال LED ودرناها ب lampe dorée، قاعدة زجاجيه toujours، la finition toujours من محلات اثاث ثقه. ونشكر الاخ حمزة اللي هو toujours كما يقول لك هو الاول هو الاخير اللي كان toujours واقف على la chambre هذه باش يستحسنوها les clients تاعنا ولا العائلة الكبيرة تاعنا. نولي le pack تاعها، le pack تاعها اللي عودناكم والسعر دوك نعطيه لكم toujours. Le pack تاعها اللي هو matelas D 30 premier choix، 12 سنة garantie، sommier coffré، pouf تاع عروسه، porte-manteau، زوج مخايد والمسند، هذو كامل تشريهم من عندنا 3 ملايين. حاب يقول ما تشريهمش 5 ملايين و500، حنا تشريهم عندنا 3 ملايين. السعر تاع la chambre هذه 19 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. حاب يقول انت تتصل توصلك la chambre هذه. دوك نوريكم الصورة الليلية تاعها كما عودناكم خوتي، الصورة الليلية تاعها هاي اللي المنظر الليلي تاعو. هذه la chambre toujours كما يقولوا مخدومة bien finie، le bois rouge كما عودناكم، la finition 100%. اثاث الثقه، اثاث الثقة تشكركم toujours على كما يقول لك الوقفة تاعكم، على الانتقاد تاعكم، على كل كبيرة وصغيره اللي تجي من عندكم. حنا رانا هنايا باش toujours نديروكم le décor اللي يساعدكم، la finition اللي تساعدكم. Le plaisir تاعنا هو انه باش نفرحوكم. Toujours la finition هاي ليك النظرة الليلية تاعها. نولي la coiffeuse تاعها toujours، انا نحب نوري كل كبيرة وكل صغيرة في هاد la chambre. La chambre هذه اللي سميناها الاميره، حب يقول العروسة تكون اميره سلطان كما يقول لك اميره سلطانها ولا اميره زمانها. اثاث الثقة تشكركم على المتابعه، اثاث الثقة toujours تقول لكم abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، اتصلوا بينا، رانا هنا باش حنا نفرحوا بكم ونخدموكم، ورانا هنايا الا سبه باش نتوما تكونوا فرحانين. ما كاين حتى مشكل، اتصل كل حاجة توصل عندك. سكان الصحراء بارك الله فيكم اللي اتصلتوا بينا و encouragé تونا بزاف. الاخت من اضرار ما ننساوكش، toujours راكي في بالنا. سلام.